عليكم ومرحبا بكم. اليوم ان شاء الله حنديرو حلوى جافة بكريمة الليمون وجوز الهند، نتمنى تعجبكم. هنا عندي 125 غرام من الزبدة او المارغرين تكون بدرجة حرارة الغرفة، نصف كأس من السكر الناعم، هذا الكاس اللي رايحه نعبر به باقي المكونات، ربع الكأس من نشاء الذرة ولا لا مايزينا، ربع كأس من جوز الهند ولا لا نواه كوكو، عندي صفار بيضة، مبشور حبة من الليمون، فانيلا والفرينة. باش نلم العجينة ديالي حطيت 250 غرام، رايحه نشوف الكمية اللي رايحه تكفيني. على بركة الله ناخذ السكر نحطه مع الزبدة ونخلط مليح بالفوي، او ممكن تستعمل الباتور يكون احسن حتى القوام ديالو يبدا يولي على شكل كريمه. من بعد ما خدمت شويه السكر والزبده رايحه نضيف صفر البيضه، مبشور الليمون، الفانيلا، ونزيد نخلط شويه. دائما نحب نخدم شويه السكر مع الزبده باش الحلوى تجي خفيفه. اذا نضيف النشاء وجوز الهند، نخلط المكونات مع بعض. نبدا نضيف الان الفرينه ونلم العجينه ديالي حتى نتحصل على عجينه تكون متماسكه. ها هي العجينه من بعد ما لميتها رايحه نحطها كيما راني بديت درت حبه، نحطها في هذا القالب تاع السيليكون بهذا الشكل تاع التاج. ناخذ كميه من العجين، اذا عندك الميزان ممكن ديريها بالميزان باش يجوك الحبات كامل كيف كيف، ونحطها نسقمها يعني مليح في القالب باش تاخذ الشكل ديالو بكل سهوله. نزيد واحده اخرى، ناخذ العجين ونحطها في القالب، نضغط عليها شويه ونسقمها باش تاخذ الشكل. راني كملت القالب ديالي الان، رايحه ندخلو للفرن على 180 درجه لمده ربع ساعه تقريبا، ونحضروا مع بعض الان كريمه الليمون. نحضروا الان مع بعض كريمه الليمون. هنا في كسرونه حطيت لها عصير وحبتين من الليمون ومبشور حبه من الليمون، ضفت لهم ملعقتين كبار من الماء، رايحه نحطهم على النار يسخنوا. هنا في البول عندي 3 صفار بيض، راح نضيف لهم 80 غرام من السكر. ما حطيتش كميه كبيره من السكر، ممكن ممكن تزيدوا الكميه. 80 غرام ما يعادل 3 مغارف كبار من السكر. رايحه نخلط هذا الخليط شويه حتى يولي اللون ديالو يبدا يولي ابيض. نضيف له الان ملعقه كبيره من النشا ولا لا مايزينا، ملعقه ما تكونش معمره مليح، يعني تكون ممسوحه، لازم تكون ممسوحه. نزيد نحرك. نضيف الان نصف كميه عصير الليمون اللي سخن لي، نزيد نحرك. نعاود نصب كامل هذا الخليط في الكسرونه ونرجعوا على النار ونبقى نخلط فيه حتى تعقد الكريمه. راني رجعت الخليط على النار الان، نبقى نحرك فيه حتى تتقال الكريمه، ما نحيش يدي من الفوي، لازم نبقى نحرك. ها هي الكريمه ديالي من بعد ما عقدت، رايحه نضيف لها الان ملعقه صغيره من الزبده ونزيد نحركها، نغلفها بفيلم بلاستيكي ونخليها حتى تبرد تماما باش نقدر نستعملها. ها هي الحلوى ديالي من بعد ما طابت، ها هو الشكل ديالها. راني بديت نزين فيها. هنا عندي شويه من ناباج ولا لاجولي، هذه الكريمه اللي درنا مع بعض. من بعد ما بردت حليتها غير شويه بالفوي، وهذا كميه من جوز الهند. ناخذ شويه من ناباج، رايحه ندهن هذه القطع الحلوه بالناباج ونرمضها في جوز الهند. طريقه سهله وتزيين بسيط جدا. من بعد رايحه نعمرها بكريمه الليمون هكذا،
ها هو الشكل ديالها. الان رايحه نكمل نزين باقي الحلوى ونتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوها بشكلها النهائي. ها هو الشكل النهائي تاع الحلوى اللي درنا مع بعض اليوم. نتمنى تكون عجبتكم هذه الوصفه وتجربوها، وصفه بنينه بزاف بزاف. واذا عجبتكم هذه الوصفه كالعاده ديروا جيم للفيديو وبارطاجيو هذا الفيديو وشاركوا في القناه كي يصلكم دائما الجديد. نقولكم الى وصفه اخرى والسلام عليكم.